الاجنبية خاصة الجزائرية، يجي يدخل لبلادنا ياكل ويشرب ويبات ويصرف ويسهر، ومن بعد يجي يقول لك التوانسة مش باهين، بناتكم مش باهين، بلادكم مش باهيه. يا اخي علاش جاينا؟ علاش جاينا؟ شوف خليني نوصل message ي انا هذايا للتوانسه وللعالم الكل. شوف الجزيري، انا راني قبل ما نخرج راني كنت نعيش في الحمامات 12 سنة، نعيش في الحمامات نخدم tourisme وراني نخلط فيهم. يجيك يجيب لك 4 فرنك ومن بعد يكمل يبيع دبش ويبيع سبيدريه ويبيع تليفونه ويبيع ما نعرف شنو باش يروح، باش يلقى باش يروح. في الكل وتوا فاش يدخلوا هما؟ فاش يدخلونا؟ يقول لك نحن ندخل، فاش يدخلونا؟ نحن التونسي المقيم بالخارج الواحد يصرف في تونس يمكن ما يقارب على 10 جزيريه. باهي شوف انت اقل تونسي يدخل تونس قد يصرف، يخلي لك 10 12 مليون توانسة ويروح. فيش تصرفوا انتم؟ وهما مقدرينهم ومحترمينهم وحاطينهم على روسنا، فهمتني؟ ونحن ما همش عاطينا حقوقنا في بلادنا. هذا الكل علاش؟ OK مش مشكل، OK اجنبي، OK جارنا، OK اخواتنا، OK ما يا اخي نحن كي قدرناكم قدرونا. مشيت كالعباد الكل اختي، مشيت للجزائر الايامات اللي فاتوا، مشيت باش نشوف هكا ما نعرفش الرافة الجزائرية في بلادنا ماخذين قدرهم، جوهم باهي، جوهم باهي، العباد مريقله، نرى فيهم كيعيشوا عبارة توانسة. مشيت قلت بالك شي انا باش نعيش تونسي كيفهم غاديك. حبيت تمشي للجزائر؟ حبيت نمشي للجزائر نشوف. سائح بالطبيعة. سائح، ماشي سائح، ماشي نتكشف في بلاد اخرى، نحب نشوف. يا اختي القدر انسانه جملة، الرافي نساء توانسة نساء كبار يتمنيكوا عليهم يا اختي، يقولون في كلام ما يجيش. مشى معايا انا شكون قريب لي يتمنيكوا خويا قدامي ما لا حشمه لا جاره، ما نعرفش اختي كان هما عندهم الشعرة ونحن مرضى اختي في روسنا. قامت الفوره ووحدي يعلم بيا كان ربي، عارش كنت نجم نموت، كان نجم نحكي لك راه شنو صار غادي راه مخك يقف. باش تحكي لي بالطبيعة، لكن وقتاش سافرت بالضبط ومشيت غاديك؟ وقت البارح جيتكم طول، اي تونس طول، ما جيت باش نحكي، ما انا ما روحتش لدار. البارح معناها؟ وصلت اختي ما ساعتين وصلت لتونس. عديت نهار غاديك؟ نهار وروحت بلادي يا صاحبي، من اختي ونحكي لك من الاخر، تعرف منين الشيء هذا؟ مش راهم اللي كنتي الكلام من الصحفيات الاخرين يوقفوا تزيري خويا، يبدا يحكي عبارة تحكي على بنت بلاد عبارة يحكي عليها هي يا اختي، يبدا يحكي خويا وما على بالوش ما على بالوش يحكي باللي فما ونجي على ندرا شنيا ونسى تونس وندرا شنيا يا اختي الاولى، راهو نسى تونس يشرفوه اجا يا صاحبي، راهو نسى تونس يشرفوه ويعرفوه. ومن الاخر صاحبي انت ما كان جاي في مخك mentalité نتاع تونس باش تسهر وتعمل شيخاتك الكل، اما هذا راهي ليه راه وريتها نساء تونس ما تجيش حاشاك في ما نعرفش انا، ما يجيش في الربع، ما تجيش في الربع بلادي ونسى بلادي نساء ونص، جا فاهمك اختي، نسى بلادي نساء ونص. باهي بالنسبة للجزيريه انتم كي تجيو لهنا راكم تشيخوا وتقعدوا ونفرحوا بيكم وما نخدموش مخاخنا معاكم، par rapport معناتها برشا بلدان اخرين يخدموا مخاخهم معاكم، mais انتم تجيو تسهروا وتشيخوا وتعملوا جوكم باهي. انا فما واحد جزيري كان يرى فيا باز راه باش يراني، كان راني معناتها عينين خضر تقول يهودي طلع في الاخر، انا فرحت بيه ودخلته لدارنا وخدمته ودبرت له خدمة، نهار اللي ولا responsable هز خشمه ودرشنيه وكذا، حتى فيسبوك ما فماش. وتسب وتعمل وفيها وبنيتكم ومدرشنيه وتبرجيت وما برا شد بلادك وسيبنا يا خويا من الاخر. ça va حاسديننا بالباهي فهمتني، ويحيى وتحيا المروك على كل حال، خاطر ولا ليبيا ولا الجزائر، تحيا المروك، viva Marocco. فهمتني؟